كش كش. قد تحكي. طبعا اسكت، سكتني ليش؟ لا، اختك خذت التريده والتحبه، شو تريد مني بعد؟ تفتر علي؟ شو تريد؟ رجعنا على ابو خوانه. لك بابا، لك طيحنا حظه ولعبنا بيه جولة وسجناه، يلا اعطيناه اياه. يا شكو اكو احلى من حلاوة الحب وعذابه؟ ما اكو عمي. عذاب الحب وضيم الحب وكتل وصلخ ونتف، يلا اعطيته اياه. بس اني شنو اللي حكيت لك؟ اجت خذتني. شلون هاي لو شطرنج؟ لك بابا، 4 سنين، 4 سنين ما يجيهم طفل، وجاهم النوب معلعل، قضوها بالمستشفيات، ذبوا ملايين. لك بابا، ما يخلصون من سنونك ولسانك. يمه، مثل توفيقي، مثل توفيق جهالي عمي، جهالي بس تطقهم انفلونزا، ابره خبط، كل شيء ما بيهم، قاموا وحدهم صيد، ها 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 ها، تقول ملاكه مو جهال. اختك عندها طفل مريض، يومين تفتر بمستشفيات اهليه ونايمه على البخيخ، ورجلها يدس بحلقها نساتل وعصاير. اخر مرة شفته جاب لها قوزي، الله لا تكذبني ولا تكذب عيني هاي. لك بابا، لك عرفيهم، لك حتى بيتهم خطيه ايجار، يوميا مهجولين من مكان لمكان. شو تريد بعد اختك؟ شو تريد؟ شو تريد اختك بعد؟ قاعدة ببيت ايجار، يوميا بيت، يوميا اثاث جديد، يوميا ديكور جديد، شو تريد بعد؟ قابل مثل حظي قاعدة بهالمكان ونفس القعدة ونفس الكوشة ونفس هالصلاة، الله وكيلك كل شيء ماكو. ولك بابا، لك بابا عوفيهم، لك خطيه رجلها حتى خطيه اشترى له تاكسي دا يشتغل بها على باب الله، النوب باقوها من عنده. لك بابا، بالدين اللي جاي غرقانين، لك شراكيب يسددون منا ومنا. شو اقول لك؟ شو احكي لك؟ الصبح غير، اللهم اني لا احسد، حتى لا تقول تحسدها ولا تغار منها. اختك الصبح شفتها هي ورجلها يتمشون، هم جايين يا رايحين، يا جايين يا رايحين، شنو يخبلون كانهم زوج غرابين. طاعي، هو وصفك حلو، بس انت غلطتي، خربطتي بالحيوانات. بابا، لك هم زوج عصافير، جابهم على الغرابين. يا يمه، شو احكي لك وش اقول لك؟ شو احكي لك وش اقول لك؟ يا ابويا، يا يمه، اختك شفتها الصبح لازم لها سطله مال ماء حلقتها وتنقل بها هنا على اشتافها، يا صاعده يا نازله، يا صاعده يا نازله، مثل توفيقي عم مصل، كل الحيل بيها يا ابويا، كل الحيل بيها، الحيل الاولي. لك بابا، لك بابا، ما عندهم ماطور مثلنا، حمد الله وشكري، تلك ما يجيش بالبور للبيت قبل. النوب يا ربي يدافع لها مثل توفيقي، يعني لا حد ياخذ غيرتي، لا حد يحكي علي، لا حد يجيب سيرتي، ولا اكو احد يدافع لي. القعدة هاي وكل شيء ماكو. لك خطيه سامية اختي مضروبة شظيه وطايره تك من رجليها المقروده، ايش عندك بس تحزين بيها؟ شو تريد بعد؟ شو تريد بعد يا ابن الناس؟ الله يخليك، شو تريد بعد من الدنيا؟ تشتري لها تك حذاء بنص سعر، شو تريد بعد مثل توفيقي؟ تاج بعد. والله بنت حلال، بس ذكرناها اتصلت. مثل توفيقي عمي، بسرعة تحصل، انا كل ما ادق على واحد يطلع الخارج نطاق التغطية، وين تقعد؟ شلون تحصل الشبكة؟ ما ادري، بس هو التوفيق من الله. شوف والله شو راح يصير بك، خلينا نجاوبها. سكتي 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 سكتي. سكتنا، يلا. ها سامية، شلون؟ رجلك كاتلي وشامري بالشارع. سامية، الو، شفتي؟ ها، شكو؟ لك اختي سامية. ايش بيها؟ كاتلين رجلها وشامري بالشارع. صخام صخمني، صخام صخمني، وين ما حطها سودا مصخم، والنوب اخته قد ما مسعدة النوب جاها حظ فوقها. لك عمي، واذا ما رجلها راح تاخذ بخت، والله بخت، راح تاخذ راتب مال ارامل. مثل توفيق عمي، رجلي لا ضربه جلطة، لا ضربه شلل، لا تجي شظيه تايهه، لا يكتلوا، لا يندعم، لا ينسلب. عمي، ما تقول لي شنو توفيق؟ يا توفيق من ربك سبحانه. يعني تريدين اموت؟ هسه على الاقل تفرح الجهال. وش لا برد توفيق تمشي. yes، هاي شنو يحب الصراحة؟ كلكم الصراحة. هي هاي زلمة اخر وقت، يما سامي راح تصير عندها راتب.